سلطة الزيتون، كوب زيتون أخضر منزوع النواة، حبة فلفل رومي أحمر منزوع النواة، نص حزمة زعتر أخضر طازة، حبة طماطم مقطعة، 100 جرام جبنة حلوم مقطعة مكعبات، حبة فلفل رومي أخضر مقطعة، ملعقتين كبيرة معجونة تشيلي، 10 حبات جوز مجروش، 2 بصل أخضر مقطع، فص ثوم مهروس، نص ملعقة صغيرة كمون، ربع كوب زيت زيتون، 5 معالق كبيرة دبس الرمان، ملح. في وعاء يوضع الزعتر الطازة، يضاف الفلفل الرومي الأحمر، ثم الفلفل الرومي الأخضر، البصل الأخضر، الثوم والزيتون، يضاف معجون تشيلي، الكمون، ثم الملح، ورب الرمان، وأخيراً زيت الزيتون، ويقلب وتقدم.